انتوا شعندكم هنا واقفين؟ والله اخوي طلع ناجح واريد تغير وجهه حتى يطلع اول، لان ابوي راح يطلع اول من الدور الثاني. منو اخوك؟ ياهو من عندهم؟ هذا اخوي. هذا اخوك؟ ايه. يعني غير وجهه؟ ايه. يعني لازم يعرف ابوك؟ ايه. متاكد؟ بس هاي تكلف فلوس. هاي. هاي فلوس. هاي شقد؟ هي 3000، انتوا اعطيتوني ثلاث اوراق، راح اغير وجهه كليته وبنص دقيقه، متفقين؟ يعني انت متحملها؟ مو تبكي؟ لا، ما بشي. بنص دقيقه. تمام. هسه احنا وين؟ يا العاب؟ العاب الكرخ. ايش كم like يعطونا اذا سويت اللي هي مضبوطه؟ مليون like. مليون like. مليون like؟ مليون like. يلا متفقين، يلا تعالوا. هسه هاي الرسمه عجبتك؟ عجبتني. شو اسم هاي الرسمه؟ هاي اسمها جمجمه. جمجمه، اكيد ما راح يعرف ابوك، مو؟ متفقين؟ تمام؟ اكيد. هسه الفلوس اخذتها وروحوا هسه للبيت، ما راح يعرفوا، يقولون لهم هذا طالب جديد. okay، جبناه من السفر ويانا، سفري. يلا مع السلامه. ابويا ما يعرفه. اصلا هاي الشهاده مزوره، والفلوس اللي اعطيناها اياها هم مزوره، انا اصلا طالع اعفاء. هاي وين رايحين؟ رايحين نجيب شهاده ماخذ فيها الاول حتى ناخذ هدايا من العالم. هاي الفكره تستاهل مليون like. هذول اعطوني ثلاث اوراق، المفروض 3000 دينار. هاي فلوس باطل.